أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون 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 به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر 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 فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين الأزواج بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين الأزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التفريق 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 بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج تعتيل الزواج تعتيل الزواج بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج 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 بسم الله يبتل كل سحر الكراهية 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 والنفور بسم الله يبتل كل سحر الكراهية بسم الله يبتل كل سحر البغضاء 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 بسم الله يبتل كل سحر الكراهية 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 بسم الله يبتل كل سحر الكراهية
الكراهية بسم الله يبتل كل سحر الكراهية بسم الله يبتل كل سحر البغضاء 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 بسم الله يبتل بسم الله يبتل بسم الله يبتل بسم الله يبتل جبتل بأمر الله يبتل بحكم الله يبتل بآيات الله يبتل بقدرة الله يبتل بقوة الله بسم الله يبتل بسم الله يبتل كل سحر البغضاء بسم الله يبتل كل سحر البغضاء بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر الكاتفين بسم الله يبتل كل سحر الكاتفين بسم الله يبتل كل سحر الكاتفين كاتفين بسم الله يبتل كل سحر الكاتفين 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 بسم الله يبتل كل سحر البغضاء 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 بسم الله يبتل كل سحر الكراهية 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 بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يبتل كل سحر الأرحام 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 بسم الله يبتل كل سحر العورة بسم الله يبتل كل سحر العورة بسم الله يبتل كل عورة بسم الله يبتل كل سحر العورات النساء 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 بسم الله يبتل بأمر الله يبتل بحكم الله بسم الله يبتل كل سحر العورات النساء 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 بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج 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 بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين المرء وزوجه بسم الله يبتل كل سحر الجان بسم الله يبتل كل سحر الجان بسم الله يبتل كل سحر العاشق من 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 الجان بسم الله يبتل كل سحر الانتقام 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 بسم الله
يبتل كل سحر الحسد بسم الله يبتل كل سحر الحسد بسم الله يبتل كل سحر الحسد والعين والنظر بسم الله يبتل كل سحر الحسد والعين والنظر بسم الله يبتل كل سحر الحسد والعين والنظر بسم الله يبتل كل سحر البطون والمعدة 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 بسم الله يبتل كل سحر على الرأس بسم الله يبتل كل سحر على الرأس بسم الله يبتل كل سحر على الرأس بسم الله يبتل كل سحر على الكتفين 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 بسم الله يبتل كل سحر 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله العظيم الأعظم يبتل كل سحر، يبتل كل سحر، يبتل كل سحر، يبتل كل سحر، يبتل كل عين وحسد. بسم الله يبتل كل عين وحسد. بسم الله تفجر العين والحسد. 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 بسم الله يبتل كل سحر التعتيل الزواج. بسم الله يبتل كل سحر الأمراض. بسم الله يبتل كل سحر الأمراض. بسم الله يبتل كل سحر أمراض. بسم الله يبتل كل سحر أمراض. بسم الله يبتل كل سحر المرء وزوجه. بسم الله يبتل كل سحر المرء وزوجه. بسم الله يبتل كل سحر المرء وزوجه. بسم الله العظيم الأعظم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله أرقيك. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.